بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد لقناة معرفة. موضوع اليوم سنطرح فيه سؤالا وهو ماذا يحدث لو شربنا ماء البحر؟ لا يستطيع البشر الحياة من دون المياه، كما أن الأملاح لها أهمية كبرى للبشر. لكي يؤدي الجسم وظائفه يحتاج الإنسان كمية قليلة من الملح، تقدر في المتوسط ب500 ملي جرام يوميا، أي ما يعادل ربع معلقة صغيرة من الشاي. الملح هو مركب ينتج من تفاعل عنصري الصوديوم والكلور، وينتج عنه مركب كلوريد الصوديوم الذي يعرف تجاريا باسم ملح الطعام. ملح الطعام له دور هام في الهضم والتنفس، وتبلغ نسبته في الدم 10%، كما أنه يمثل 25% من وزن الجسم البشري. بدون الملح لا يستطيع الجسم نقل الغذاء والأكسجين، أو نقل النبضات العصبية، أو حتى تحريك العضلات ومنها عضلة القلب. ولكن ماء البحر يحتوي على العديد من الأملاح الأخرى إلى جانب ملح الطعام، مثل أملاح البوتاسيوم وأملاح اليود، وهي أملاح ذات طعم مر وحمضي. المعايير العلمية تصنف الماء الصالح للشرب بأنه يحتوي على 1000 جزء من المليون من الأملاح الذائبة، أي 1/10% من الأملاح الذائبة من حجم الماء. مياه البحر تحتوي على 1% من الأملاح، وفي بعض الأحيان تحتوي على 3.5%، أي 3 مرات قدر ملوحة الدم البشري. ولذا فإن في حالة تناولها تكون غير آمنة للجسم حتى ولا يستطيع وظائفه. الملوحة الزائدة ستفقد خلايا الجسم ماءها ويؤدي إلى جفافها وموتها. في بعض الأحيان قد تدمر بعض الخلايا وفي المخ أو الأنسجة. عند حمل الدم لهذه الملوحة العالية إلى الكلى، فإنها لا تستطيع التعامل معها، مما يفقدها وظائفها، وبذلك لن يستطيع الجسم التخلص من الملوحة الزائدة. أما الحل فيكون بتحلية ماء البحر للتخلص من نسبة الأملاح الزائدة. هكذا انتهى فيديو اليوم، إلى أن نلقاكم في فيديوهات لاحقة. لكم من التحية والتقدير، لا تنسوا الاشتراك في القناة. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.